السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في افضل الاحوال. وجدت لكم فيديو جديد على القناه. الفيديو غادي نقترح معكم المشتريات ديال الشهر. هي ماشي كامله بطبيعه الحال، ولكن غير المشتريات اللي كناخذها كنديري ولا من بين ولا هكا مثلا غير هكا السكر الزيت الطحين كل ما يخص هكا هادشي ديال التقديه وداكشي. ولكن بالنسبه للدجاج واللحم والفلوت والبيض وداكشي يعني كنخصص ليه، والخضر كنخصص ليه نهار اخر. المهم البنات قبل ما ندير اي تقضيه كنحل هكا لي بلاكار ديالي، كنشوف هكا شنو اللي عندي شنو اللي ما عنديش، شنو اللي خاصني وشنو اللي ما خاصنيش، وكنقيد هكا في ورقه بالستيلو. ومني كنمشي يعني كنجيب حاجه اللي ما عنديش في الدار، يعني ماشي كنجيب الحاجه اللي عندي وكنعاود نجيبها، لا كنجيب الحاجه اللي عندي في الدار. وما بين هادشي كاين الحاجه اللي كتوصلني الشهر، وكاينه الحاجه اللي ما كتوصلنيش بطبيعه الحال الشهر، وكاينه الحاجه اللي كتفوت ليا الشهر، يعني كتبقى بحكم حنا عايشين غير جوج ديال الناس يعني. ودابا غادي ندوز معكم المشتريات، خليكم معايا ما تمشيو. الناس غادي نبدا معكم هكا بالتقضيه هكا ديال الاكل. عاد غادي ندوزو هكا المواد النظافه وداكشي اللي كنستعمل. المهم غادي نبداو باول حاجه اللي كناخذها اللي ضروريه عندي، هي المايزينا، المايفين يعني دقيق الذره البنات. يعني كنحتاجو هكا في الطياب، في لي سوب، في الحلوى، في التشيز كيك. المهم كنحتاجو بزاف في الفلون. ان شاء الله غادي نقسم معكم بزاف ديال الوصفات فيه. المهم هذا، وعندي هنايا السميده، جو بونس كو السميده البنات. هنايا الفاصوليا، اللوبيا، يعني اللوبيا الكارمه كيف كنقولوا. يعني كنحاول ناخذ طنيه شويه من حاجه. عندي هنا الروز كلاصي، عندي مكرونه يابيس، وعندي هنا مكرونه يابيس درنا هكا كيلو تقريبا. وعندي هنايا السميده الرقيقه يعني اللي كنستعمل في الحرشه وكنستعمل هكا في بزاف ديال الوصفات. درنا هنايا تقريبا 2 كيلو ونص يمكن، ولا يمكن 2 كيلو، ما بقيتش عاقله البنات. عندي فيرميسيل يعني الشعريه الصينيه، هذه ديال الروز، ما كناخذ هذه ديال الروز زوينه. عندي إكلير فانيلا وهكا الخماره. واخا باقي عندي ديجا البنات، باقي عندي يعني هذه باقي كامله، يعني باقي ما استعملتهاش، خديت وحده اخرى يلاه كيكفيوني. وحتى ديال الفاني دونك باقي عندي تقريبا اكثر من نص، وخديت وحده اخرى يعني كما قلت لكم يلاه كيكفيوني هكا مع الحلويات ومع شي حاجه هكا ديال الطياب. خديت طاسه ديال الزبده لابريري هكا كنستعملها في المسمن، ولا بغيت نصوتي بها هكا شي حاجه خضيره ولا شي حاجه. وخديت باكيه الفرماج، علما ان الشوكولاته كونفيتور ديجا باقي عندي في الثلاجه، يعني باقي عندي واحد الكونتيتي يعني اللي غادي توصلني الشهر. يعني قلت بلا ما نعاود ناخذهم ويبقاو ليا هكا ضايعين، يعني هكا نوفروا يعني الحاجه اللي عندنا في الدار، يعني ما نعاودوش ناخذوها. يعني حنا عارفين غتوصلنا مثلا الشهر، يعني بلا ما ناخذوها يعني ناخذوا حاجه اخرى. وخديت البنات هنا الشوفان البنات خديتو هكا. ان شاء الله غادي نبدا الريجيم وغادي ان شاء الله غنبدا معكم وصفات ديال الريجيم. خديت الشوفان وخديت حتى الخل ديال التفاح. كما قلت لكم غنبدا معكم وصفات ديال الريجيم، وغادي نعطيكم بزاف ديال لي زاستيس ديال الريجيم. وهكا البنات يلاه البنات نوضوا، الصيف
بزاف. قرب البحر قرب والسفر قرب، نوضو باش نديرو تحديات الريجيم ونمشيو مع بعضياتنا حتى نطيحو اكبر عدد ديال لي بوان ان شاء الله. كما قلت لكم خديت هنا 500 غرام ديال الشوفان. شنو اخر خديت هنا؟ واحد الكميه ديال لي فلون، خديت هكا فلون كراميل، خديت فلون فانيلا كما قلت لكم، فانيلا كنحماق عليها، وخديت هكا فلون شوكولا. المهم خديت واحد الكميه ديجا باقي عندي فلون، داكشي علاش خديت غير هاد الكميه قليله. خديت تيد اوتوماتيك البنات بالنسبه للماكينه ديالي، كنستعمل هذا فيه الرائحه ديال داوني، يعني بلا ما ندير معطر هكا لا ماشين ديالي. هذا فيه واحد الرائحه زوينه وكنجربو. خديت هكا 750 غرام، يعني ما عنديش بزاف ديال الحوايج، ما عنديش يعني وليدات الصغار وداك الشيء، دونك يعني هذا يعني اصلا باقي عندي، وهذا كيوصلني تقريبا للشهر. خديت هكا قرعه ديال نيسكافي، قرعه نيسكافي ما بقاتش عندي هكا القهوه، واخا صراحه ما كنشربوش القهوه بزاف. خديت هكا مطيشه ديال عيشه، مطيشه الحك، يعني ما كنبغيش نستعمل البنات مطيشه بزاف ديال الحك، ولكن ضروريه شي مرات هكا في البيتزا ولا في الحريره، دونك يعني ضروري غنستعملها. المهم خديت هكا غير 4. خديت 2 اطرو ديال الزيت ليو، هذا البنات هذا كنقلي بيه وكنصوب بيه مسمن، وبالنسبه للطياب وداكشي راه كنطيب بزيت العود. المهم هذا غير القلي والمسمن. شنو عندي مازال هنا؟ هنا عندي الكاكاو مر، هكا الحلوى وداكشي. وهنا عندي الفيرميسيل، شوكولا فيرميسيل هكا كنحتاج حتى هي الحلوى لي تشيز كيك، الفلون كيجي زوين. وشنو بقى عندي هنا؟ عندي نيدو البنات، الحليب المجفف كنقولوا نيدو ديال شحال من غرام؟ 2500 غرام. المهم نيدو كنستعملوه هكا كيعجبني هكا في الاخر في لي بات، في لا بيشاميل، يعني هكا في لي غراتان باش نصاوب لي بيشاميل ونخشو في الفران، كيعجبني في القهوه. المهم كنستعملو بزاف وكيدي ليا واحد المده ليا كبيره، دونك يعني معتمد عندي. وهكا سالينا لو صاك ديال التقدير ديال المؤونه، وغندوزو لحاجه اخرى. خليكم معايا نكمل معاكم. هنا خديت 3 باكيات ديال اتاي ديال الشرق 3. المهم البنات كنت شحال هادي كنت كنستعمل اتاي 4011، يعني ملي كنت كنشربو في الدار ديال الوالديه وكنت كنستعملو. هو اتاي زوين وكلشي، ولكن منين جربت هذا الشرق كنديروا ليا الزوج ديالي صراحه كنت جربته تماما البنات بحال 4011 تماما نفس الفرق، ما كاينش شي فرق، يعني بحالو حتى هو شعره يعني غزال بزاف، يعني نفس يعني انا كنقول يمكن بدلين غير في اللومبالاج، يعني نفس المذاق نفس اللون، يعني نفس لي فال اللي كيدير 4011 كيديروا هذا اتاي هذا، وما غاليش بزاف، داير 15 درهم هكا اللي هي، وصراحه عجبني بزاف والله، وليت هو اللي خديت حتى هو 3 ديال الباكيات، وديجا البنات باقي عندي واحد شويه، دونك داكشي علاش خديت 3. وخديت هنايا سنيده اللي تقطعت ليا في الطريق، هانتوما الشركه تقطعت ليا في الطريق، فخديت هنايا غير 2 كيلو. الله تخوات كلها في الميكا. خديت 2 كيلو ديال السنيده، هانتوما كتشوفوا مشرقه هكا كنستعملها وصافي. وخليكم معايا باش ندوزو لمواد التنظيف ان شاء الله، المواد التنظيف وداك الشيء. المهم خديت هذا ديال
هذا ديال المناديل كنستعملوه كالكوزينه، كنستعملوه هكا في المسيح وداكشي المهم زوين. ليفي ديالو زوين وكاين الشيب صراحه. خديت حاشاكم وازاكم الله بابي تواليت، يعني بابي تواليت يعني ضروري كناخد جوج باكيت حتى 3 في الشهر، يعني هادي راه ما غادي دير ليا حتى شي حاجه. دونك باقيين عندي واحد جوج، وخديت هادي هكا زايده بما شاء الله ساليه غادي ناخدو. خديت هكا الله خديت هكا جافيل ماكسيس ديال ريحه الحامض هكا والتسياق والماعن وداكشي راكم عارفين النظافه البنات. وخديت صاني كروا، خديت هذه ديال صاني رامسيس زوينه بزاف، والريحه ديالها يا سلام ديال الخزامه الله، ريحتها زوينه بزاف البنات، يعني غير واحد النقيطه هكا وكتدوزو على الدار كتخلي ريحه زوينه كما قلت لكم ديال الخزامه والورد. يعني ما غالياش بزاف رخيصه. وخديت هذا ديال ليناس ديال منظف ديال الثلاجه ديال الفرن ديال لافابو ديال الروبينيات، يعني كنفران يعني كنستعملو بزاف ديال الحوايج. واستعملته مؤخرا عندي لي طاس ديال العطريه، انا غنوريهم لكم البنات. عندي لي طاس ديال العطريه في هاد يعني بحال الالومنيوم اينوكس. منين كنرشهم واحد شويه وكنمشي هكا نقضي الغرض ديالي اللي غنقضيه وداكشي، منين كنرجع كنلقى يعني الا كانت هكا شي وسخه ولا شي حاجه ما بقاتش، دونك غير كندوز عليهم غير مسيحه يعني. كيف يعني قلت يعني غيكون صالح حتى المواد ديال الاينوكس. صراحه جربته ما ندمتش، زوين بزاف. هذا كما قلت لكم الثلاجه الفرن الفران من الداخل ومن برا زوين بزاف. سميتو ليناس. ومن بعد شنو باقي عندي؟ باقي عندي واحد الصابونه هكا خديتها ريزيرف، باقي عندي صابون عزكم الله في الطواليت وفي الدوش. وخديت هذه ريزيرف. وخديت كما قلت لكم طحينه 10 كيلو ديال فورس تحرش هكا كنخلطها مع الزرع، يعني الزرع بنخالتو بكلشي ديالو كنغسلوه وكنقيوه وكنطحنوه، كنخلطها هكا مع شويه ديال الفورس هكا باش يعني كيجي الخبز زوين. خديت كما قلت لكم 10 كيلو الخمسه بنات على هديه، المهم الطحين راه باين. وصافي كتكون هذه تقديتي ديال الشهر، يعني فيها اللي كيكمل ليا الشهر وفيها اللي ما كيكملش. بحال النيدو بطبيعه الحال يعني كيفوت ليا الشهر، بحال شي مرات الشوفان حتى هو، بحال شي مرات هذا ديال حيت كما قلت لكم كنستعملو غير الثلاجه والفورنو والاخر. يعني هادشي اللي يعني كيفوت ليا الشهر. اما بالنسبه لي يعني صاني كروا جافيل تيد السكر اتاي يعني داكشي يلاه كيجيب لي قد مع الشهر. وكاين شي حوايج اللي كيساليو ليا قبل الشهر بحال مثلا الفرماج، بحال الفلو، بحال مثلا هكا لي فيرميسيل، بحال الشوكولا. يعني هادشي كيسالي ليا تقريبا قبل الشهر، يعني الا ما استعملتوش بزاف دونك راه كيدي ليا، ولا استعملتو راه يعني ما كيدوش ليا تقريبا حتى 15 يوم. والمهم البنات كتكون هذه هي التقضيه ديالي ديال الشهر. شاركتها معكم تحت طلب العديد من البنات. كما قلت لكم البنات واحد النصيحه زوينه بزاف لكم قبل ما تمشيو تتقداو. خذوا ورقه وستيلو وضربوا طليله هكا على لي بلاطار ديالكم، يعني شنو اللي كاين شنو اللي ما كاينش، شنو اللي خاص للدار شنو اللي ما خاصش، وقيدوا في ورقه اللي خاص واللي ما خاصش، باش هكا ملي كتمشيو يعني كتكونوا عارفين شنو غادي تاخذوا ودايرين واحد الميزانيه مخصصه للتقضيه. ماشي بحال مثلا غير كتجي وكتخرجي يعني اللي بانت لك كتشريها كتاخدي هادي من هنا هادي من هنا هادي من هنا، وملي كتجي للدار كتصدمي كتلقاي شي حوايج خديتيهم هما باقيين عندك وكتصدقي خسرتي فيهم فلوسك غير هكاك وميمكنش لك ترجعيهم. المهم هذه نصيحه مني البنات. وبهذا غادي نقول لكم السلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله مع وصفات جداد وروتينات جداد وفلوقات جداد. السلام عليكم، باي باي.